بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. اولا بعتذر عن التأخير، كان لظروف عمل خارج عن ارادتي، بس باذن الله هعوض لك التأخير ده بمؤشرات واستراتيجيات قوية جدا. معظمها مدفوع. احنا هننزلها ان شاء الله، بحاول قدر الامكان انزل لك المؤشرات والاستراتيجيات فور فري. ندخل في الموضوع. النهارده انا جايب لك مؤشر بيعتبر استراتيجية لوحده. ده شكل المؤشر على الشارت قدامك. المؤشر ده اسمه جولدن موفينج افريج او جولدن ام اي. هنطلع فاصل وارجع لك نفهم مع بعض المؤشر بيشتغل ازاي. اهلا بكم مرة تانية. هنبدأ مع بعض واحدة بواحدة علشان الكل يستفيد. انا جبت لك الشارت فاضي خالص وبنبدأ مع بعض. اول حاجة طبعا انا هسيب لك رابط المؤشر في الوصف تحت الفيديو. اول خطوة بتعملها انك هتدخل على الرابط وتنزل المؤشر. المؤشر هينزل عندك في الداونلود، هنروح نشوفه اهو مع بعض. هينزل عندك بالشكل ده، هتقف عليه وكليك يمين وهتعمل اكستراكت فايل عشان تفك الضغط. بتظهر اللوحة دي قدامك، بتدوس اوكي، بيفك الضغط وبيطلع بالشكل ده. بقف عليه بعمل كليك يمين باخد كوبي. مع بعض بنروح على المنصة، باجي هنا على فايل، بدوس على فايل بيفتح لي، بدخل على اوبن داتا فولدر، بدوس عليها بيفتح لي اللوحة دي. بدخل على ام كيو ال 4، دبل كليك بتفتح، بدوس على indicators، دبل كليك بتظهر لي المؤشرات، بعمل كليك يمين وبست، بينزل عندي في المؤشرات بمنتهى البساطة. بنزل اللوحة تحت، وبدخل على القسم بتاع المؤشرات indicators، باجي على كلمة indicators بقف عليها، اظللها واعمل كليك يمين وادوس ريفرش. بعد ما بدوس ريفرش المفروض بتظهر عندي هنا في المؤشرات، بدور عليها اهي، بديها دبل كليك. ما تنساش دايما تدوس على اللو دي ال امبورت، بتدوس عليها تظللها وبتديها اوكي. بيظهر عندي دي خلاص مش محتاجها. بيظهر عندي بقى المؤشر بالشكل ده. هنكبره شوية علشان يبان معاك. بص الجمال، بجد بص الجمال، منظر عظمة ما شاء الله. المؤشر يا جماعة ممتاز جدا. بيعرفك تدخل شراء امتى، تدخل بيع امتى، كمان بيقولك تقف امتى ما تشتريش ولا تبيع. ازاي؟ هنا المنطقة دي منطقة مهمة جدا، اللي هي بص هنا كاتب لك ايه، بيقول لك باي اريا اند وباي اريا ستارت. يعني منطقة الباي الشراء بتبدأ من المنطقة الزرقاء دي، بتبدأ من هنا. لو ما دخلتش من هنا لا، ادخل من هنا. فهنا مثلا لما كان السعر نازل اول بيقف هنا كده، اذا كمل هتبيع من هنا برضو. دي البداية بتاعت منطقة البيع، ودي ما تتأخرش عن هنا. يعني لو شوف بيقولك ايه، سيل اريا ستارت، يعني بداية السيل اريا. سيل اريا اند، ما تتأخرش عن هنا، ما تتأخرش عن هنا عشان كل ده مكسب. ف السعر جه هنا عند الخط الاحمر، ببدأ اشتري. لو انت راجل يعني متريس جدا كده وعلى مهلك يعني، وراجل تقيل يعني، فما تتأخرش عن هنا يا تقيل. وبالنسبة للشراء برضو، هو جات السعر نزل لغاية هنا، قالك اذا نزل هنا وما كسرش الخط الازرق ده اشتري،
انت برضو الراجل التقيل استنى لما يجي هنا وادخل. وصدقني عن تجربة، ممتاز وصادق جدا. طيب نيجي مثلا هنا، اما السعر نزل هو قال لك ريفرسال لو، يعني هنا السعر ممكن هيرد من هنا. خدت بالك هنا النزول اللو هيرتد من هنا، وفعلا هو قاوم هنا شوية بس ارتد كويس. وصل هنا، وصل هنا اهو، وهو نازل بنزل معاه. دي الريفرسر تخلي بالك منها. برضو فوق في الشراء، انت اشتريت من هنا، اشتريت من هنا، طالع طالع، بص بص لما طلع هنا قال لك ايه؟ قال لك ريفرسال هاي، يعني الهاي هنا اخره هيرجع من هنا كويس. يعني بينصحك امتى تدخل وامتى تحرص. بص بقى الاكتر من كده، بص هنا قال لك warning، بيحذرك اوفر بوت، يعني هنا اخر الشراء، ما تشتريش هنا. خدت بالك؟ اذا انت بقى متهور ولقاك والسعر طلع هنا كده ولقاك بتشتري تاني، بيقول لك danger stop buy here، ما تشتريش هنا. يعني فاضل يضربك على ايدك، يقول لك ما تشتريش من هنا. فهنا ونفس الحكاية تحت في السيل، هنا قال لك ريفرسال هيرد، خلي بالك ممكن تحصل طفرة كده، ممكن يحصل حدث، يحصل حاجة تلاقي السعر نزل. فهنا بقول لك تحذير، تحذير وارنينج. هنا اوفر سولد، ما تبيعش هنا، بالراحة كده. هنا بقى ده تحذير، هنا بقى بيقول لك دينجر ستوب سيل هير، ما تبيعش هنا. خدت بالك؟ برضه هيضربك على ايدك ويقول لك ما تبيعش هنا. فالمؤشر ده يا جماعة قوي جدا، وده اهداء بمناسبة ان القناة كنت وقفت شوية لانشغالي في العمل يعني. ومع بداية جديدة ان شاء الله بتمنى لك كل التوفيق. كل طلبي منك بس ان انت تعمل شير على قد ما تقدر للفيديو عشان تاخد ثواب معايا، عشان ما نكسبش لوحدنا، يعني خلي الناس تشتغل وتكسب. متشكر جدا. اذا تحب تشترك في القناة تشرفني، اذا ما تشتركش برضو تشرفني، وخد اللي انت عايزه من القناة. شكرا، والى اللقاء في حلقات قادمة ان شاء الله.